واش من عام دخلت في لي كاتيجوري في الياس؟ في 72. 72 قاضي كانت ديميني بك الوقت ما كانش. ايوا ديريكت قاضي. كنت قاضي. شكون اللي كان اونترينور عليكم في ذاك الوقت؟ سي قاضي خنوس. قاضي خنوس هو اللي بديت معاه اونترينور اون قاضي. اون قاضي صح. وين لعبت اون سينيور؟ سينيور لعبت 76. 76 76 ولا 75؟ 75 وتسمى 75 لعبت. برومي ماتش تاعك اللي لعبته معهم؟ والله ما لعبنا لانه باللي لعب قادر لعبنا ماتش اميكال هنا كونت لو سام ماتش صح. دخلنا رومبلاسون والله ما علي باللي سوى الماتش لعبنا فيها صح. في اون سينيور عطيني هاد لي زيليمون اللي كانوا يلعبوك معاك لا كومبوزيسيون تاع ليكيب اللي كنت تلعب معاه. كان الكارديون كان جعفر عواد ابوش صافي خالد ادلايدي لعر حسناوي كان فني الاخر حمادي صافي كان بغشام ايت رشاد حميده زمري كان خويد الطاهر في من لي زونسيان جوار لي زونسيان تاع اليو اس ام اس سوبر شكون اللي لعبت معاهم؟ لحقنا عليهم لحقنا على الحاج بالرزقع الاخضر سي قاده خنوس، لحقنا على خروبي سي خروبي قاده، لحقنا على الله يرحمه ملياني مجيد، لحقنا على الزبير تاع الداموني، لحقنا لابير، لحقنا على دوك لي زونسيون ايت رشاد وزومبلي و هذوهم موسيقى ولي صافي لي صافي. شكون اللي كنت معاه اونترينور اون سينيور؟ اون سينيور ديريكت كريمو ديريكت كريمو ديريكت الله يرحمه ويسع الله يرحمه ويسع عليه. شكون اللي كانوا معاكم ديريجون في ذاك الوقت؟ كان دخلت انا كان بريزيدون مسيو الاخر اسمه الله يرحمه محي الدين قدوه، كان اون سينيور محي الدين قدوه. سي بالقاسم خدمت معاه؟ سي بالقاسم خدمت معاه. منصور بالقاسم. شكون اللي كان سكرتير في ذاك الوقت؟ كان بن فرحات عبد النور. من بعد رجع بن سعد عبد القادر. بن سعد عبد القادر. صح. في هذيك السنوات اسكو متذكر حاجه فرحتك بزاف في ذيك السنوات ملي كنت تلعب؟ كنت نلعب ميزا بار لا كوب دالجيري لعبنا كونت موروكو وفني لاكسيسيون. وين لاكسيسيون؟ لاكسيسيون ناسيونال 2 لاكسيسيون قبل ولا من بعد لاكوب؟ من بعد لاكوب. الماتش تاع لاكوب شحال ربحتوا الماتش هذاك؟ لعبنا مع الموك، لعبنا في قسنطينه ربحنا 2-1. البيت ماركي بار كريم بغاشام. شكون لا فورماسيون اللي لعبت كونتر الموك؟ فورماسيون لعب المرحوم كريمو، انا ادروات عواد اغوش، قاده لايدي، صافي نور الدين، صافي حمادي، بغاشام، ايت رشاد، سنوي العرج، و خالك سموه مختاري عدا كان رومبلاسون، وقويدري فاني كان رومبلاسون، بالحسين بن يحيى. بالحسين بن يحيى الله يذكره على خير. هو لعب الماتش. من بعد الموك مع من تلاقيتو؟ هذاك الموك كلتو ان سيزيام. ومن بعد قريفتو الاويتيام. لعبنا مع السيربي وين؟ في بليده شحال؟ في براكني خسرنا 3-0. في ذاك الماتش قالوا لي انت كنت سيبورتور تاع كلشي بزاف، وتلاقيت معاه في سيربي كنت سيبورتور سيربي، وهو اللي عطاني اللي كانوا يقسموا عطاونا لي بيس باك والبيس تاع الاخر تاع بيس مصطفى طاح لي انا، وكنت سيبورتور سيربي لا فيديو ماتش بالك مع كريم قلت لهم السيربي تلعب بزاف ادروات خاطر عندنا 100 ايدي دروا، عندنا بايدي كوش و 100 ايدي دروا حنا. قالوا لي الشيخ كريمو بودرمي تلعب ادروات خاطر كويسي يطلع، قال لي لا منا، وإفيكتيفمون كويسي هو اللي ربحنا كاريمون، يطلع نرفد انا. ايوا كي نرفدك شنو داروا؟ طاكني تاع هو عاود الشغل اللي فعس عليه، عطاني كارطون روج.
كارطون روج دار. صح سي نور الدين، انت راك هنا راك اونسيون جوار وتقريبا كنت مدرب، اسكو تبان لك الصقر تطلع اون ديفيزيون سوبيريور؟ السنه ولا السنوات القادمه؟ السنوات اللي فاتوا ما كاش ديفيكتيف وما كاش مدربين، بصح سنا تبان لنا نتفرج عليهم شحال من ماتش باع فانا ديجا تفرج عليهم ماتش تاع مع مشرير بوساد 2 تبان لي سنا بربي ان شاء الله نطلع. كاين امل تاع طلع؟ كاين امل تاع طلع، لي زيكيب انا يبانوا لينا فابل، مش عارف نتفرج لافي اليوم نهار الجمعه على رحويه مش عارف كيفاش عرفتنا رحويه، وانا نقول بالك لا سموه لابسونس تاع غزلي نهار رحويه خسرنا الماتش. البارح كيف مليحه كان ايدي جون ما شاء الله، تشوف بن حمد تشوف يا تشوف بالقاسم تشوف اونتوري فار لونسيون الاخر كريمو ما شاء الله كيف عندنا مريقله كاع. معناتها كاين امل باش امل لاكسيسيون فورس بصح ميزا بار فاني ما تشوفش كاع لي جينيور، ما كاينش كاع اوكان جينيور في ليكيب سينيور، في لي جينيور ما كاينش ماشي كيما بكري حنا كنا بالك 4 و 5 جينيور يلعبوا في لي سينيور، او على حسب عمر ما صابش اوكان جينيور اللي يلعب في لي سينيور، راهم باينين كاع الخدمه تاعها راه تبان لي انا ما كاينش في لي كاتيجوري جون. في لي كاتيجوري سيرتو اون جينيور بصح لي كاتيجوري جون شنو راه يخص؟ مؤطرين لي مويان شنو يخص؟ لي مؤطرين كاينين، لونكادرمون تكنيك كاين، لونكادرمون تكنيك كاين، سيرمون لي جون هربوا كاع، انا نشوف لي جينيور تاع العام اللي فات تاع العام الاول السنه كاع ما كاينش. وعلاش ما كاينش؟ واحد راه في الجسمتي، واحد راه في هذاك الديب دوا حساسنا، واحد هذاك الاخر يونس فاني مليح راه قداموني، مانيش عارف انا ماشي اسكي سي باس السنه كاع مانيش عارف. صح في السنوات اللي كنت تلعب كيف كان الجو في الجمعيه في ليكيب؟ الجو كيفاش كان؟ كنا خاو بكري ماشي كيما ضرب، كنا خاو كاع هضره واحده كلمه واحده، لو بليزونسيان يهضر ولا كان عندنا قاده لايدي وصافي خالد وايت راشد هما يهضروا مكاش كاع يرد اللي يهضر معاهم يرد عليهم الكلمه مكاش، كنا خاو مكاش، كنا انا لي جون شغل كاع ني اون 1956 ولا غير 57 كنا كاع خاو كاش كاع ندخلو ماتش كاع روحنا كذا وما كاين لا دراهم لا والو، كنا نلعبو شغل لا في سبيل الله. لا بريمير بريم تاعك اللي ديتها في ليالس كونتر مو دينا 30000 ومخلوق قبيل اللي كان دار صباط وعطانا صباط سوليتوت ولا صباط تاع مشي كلاسيك وشحال قال لكم بروميس، شحال قال لكم لا بريم فما ذاك الوقت؟ والله قالوا 300000 ولا 100000 ولا مانيش عارف والله ما على بالي. هذا كان كل جوار قال 100000 عطاونا 300000 ولا عطاني 300000 صحيح ندينا 300000 هو دروك بالك مليون ولا زوج تاع دروك. باش تختم لنا سي نور الدين عطينا كلمه. اش نقول لك ربي يحفظك يا سعيد راك قايم بهذا الحي راك بريزون تاع لي زونسيان جوار تاع ليالس راك مسقم ليالس كنت اخترت سي عواد نقول لك ما كلشي تفركت لي زونسيان جوار لا جمعيه لا والو، كثر خيرك وش نقول وان شاء الله ليالس نطلع يفرحوا نطلع ناسيونال 2 العام الجاي بريبارو راهم ابارتي دو جوي ولا جوان ولا يسقموا روحهم. هاتي صافي هذه دوح عيسى رحمه قبضيها من الكبير. انا راه جاني بالك اليوم راه جاني سمو الاخر سموه السيري دابا قال لي باش تونكادري شويه لي جان